الفريقين اللي تقابلوا في نهائي كاس الخليج كما يعلم الجميع. وبالتالي نعم مباراة أخرى بين عمان وبين العراق. طبعا نقول عمان أولا لأن المباراة في سلطنة عمان، ومع ذلك يحضر الجمهور العراقي الكبير أكثر من 10 طائرات ما بين بغداد وما بين البصرة وما بين مدن العراق لأن تؤازر أسود الرافدين في مباراة كبيرة جدا. طبعا العراقي عنده 8 نقاط في مباريات الماضية والعماني يملك 6 نقاط. وأيمن حسين اللي سجل بالمناسبة هدف الفوز في المباراة الأولى هو أيضا 5 أفضل هداف في تاريخ العراق ب30 هدف على بعد 5 أهداف من رابع أفضل هداف في تاريخ العراق الكبير جدا علي كاظم اللي عنده 35 هدف لم يفز وبالتالي أو بخسارتين، لكن يعطي مبدأ إتاحة الفرصة والكرة تلعب 0-0 في كاس الخليج 2010 في نوفمبر. نعم يستند للتاريخ المنتخب العماني زيارات حلو لا حركة في مسقط هذا المساء. أسعد عمان ورفع الرصيد من النقاط إلى 6 أمام العالم في كاس عالم في مشاركة المنتخب العراقي الذي يزور مرة أخرى. لكن الفاتنة كل هذه وقريات وحسين أيمن حسين يسجل الله، لكن التسلل لعب الظفار، كرة تلعب وتعود لحارس المرمى أحمد. دقيقة على زمن الشوط الأول في هذه المباراة الآن للعراق من روس. ايوه الكل فرحان. هذا الكعبي أحمد الكعبي كرة جميلة يأتي بكرة هذه أقرب هذه أفضل. طبعا هذه الحارس إبراهيم المخيني قطع الكرة وفي بالتالي الكرة صرف أكثر من كأس العالم. يعلمون أن اليوم من الأيام كان في اليونايتد في مانشستر 40 تقريبا محاولة عالية، الكرة تلعب بهذه انطلاقة في هذا المكان الجميل. المرور كان يحمدي محاولة المرور عمان في الكرة. أحمد كان 12 ولا 21 أعتقد 12 عمانية في هذا المكان. الله خسارة كوريا الجنوبية في هذا الملعب. أقيل ينتظر أن يكون صلاح اليحيائي لاعب الخالدية في الدوري الأسترالي محمد الطائي اللي يلعب في السويد. كان هذا دوسكي هذه الرأسية هذه محاولة كرة في هذا المكان، لكن باسل من اليسرى يأتي بكرة ذكية جميلة هنا في الجهة اليمنى لازالت لعمان في هذا المكان. الله هذه الأولى يا فواز، هذه الأولى في المباراة يا رشيد يا جابر. كان ودت لا ثالثة لهما، لكن بعد ذلك بالمباراة الماضية مكان محمد الطائي هذه محاولة كان في عمان لا شك. أنت أمام بل المرور الكرة في هذا المكان. عندما تزأر أسود الرافدين فاعلم أن هناك خبرا قادما. لقد سجلت العراق، لقد تقدمت العراق، لقد أسعدت العراقيين. العراق يتقدم والعراقي هو السعيد الآن بهدف المباراة الأول. العلم العراقي نحن اللي باقين في مكاننا. هذه محاولة تلعب الآن بالكرات الماضية خارج أرضية الملعب، لكن المحاولة مستمرة. المرور لعمان في أرض الملعب، كرة من ضربة ركنية مرت إبعاد من جانب المدافع الكعبي أحمد الكعبي التي حدثت في لقاء المنتخبين يوم ما تقابلوا النقاط الثلاث. محاولة المرور في الكرات الماضية كان إسماعيل العجمي في تصفيات كأس العالم في 2000. كرة باتجاه أرشد العلوي المشفري عالية خطيرة بالراس. الله لكن عمان خطيرة في الشوط الثاني.
محسن الغساني كاد ان عاليه ضربه خطيره في هذا المكان تبعد بصوره كبيره. بالمناسبه كره لا زالت، لكن يا مونديال كره تلعب من اجل المونديال وفايز كره تلعب عاليه خطيره. الله الله الله، كادت ان تكون هدفا ثانيا، كادت ان تكون هدفا ثانيا. 80 في المكسيك ويتذكرونها والسادة لمجمع السلطان. وهذه كرة تلعب الآن وتصل بعد ذلك برامج التلفزيون على طريق طبعا الذي ياتي بالكرة العالية. اعتقد صعبة طبعا. العماني يتذكره، الخليجي يتذكره من جانب الكعبي في هذا المكان. الشليل الله، حلوة المحاولة، لكن باسل موجود. احمد باسل يحضر بثبات. تفكير كبير في هدف ثاني، تفكير كبير في هدف ثاني. نعم لكن امجد عطوان، لكن الدفاع اليوم للعلوي. سدد رقم 20 والحد يلعب في سلوفاك والتشيكي. اليحمدي المرور في الكرة الماضية، لكن ابعاد. كرة تلعب عالية وللأمام، مرت من هذا المكان عمان في هذا المكان. أصطلق العراق لها محاولة إبعاد في الكرة في مجمع السلطان قابوس في قلب مسقط. كرة تلعب عالية، إبعاد في الكرة الماضية. أرشاد هذا كبيرة في كل مكان في العراق. أيمن حسين، الله، الكعبي الآن عرضية، ضربة ركنية. شوط ثاني. زاهر هل يهدي منتخب عمان؟ ولديك الزاهر سليمان. كرة تلعب من فرانس بطرس، استقبال من لقب المنتخب البطل في خليج المكان. الخطير الله ماذا أضعت يا